اصحاب الرياضيات، تشوفوا هذه العملية هذه عملية نصب كطرا في ايطاليا بزاف وكاينه حتى في المغرب. مالينها الواعرين فيها هما شرق اوروبا، راه معروفين، كاينين في الانجليز، كاينين في بلجيكا، فرنسا، هولندا. شوف خونا شنو غادي يدير. المهم شرا من عندها المسائل اللي بانت ليه، حيت بانت ليه بنت بوحدها، مو كيختاروا الضحية ديالو. قالت ليه 5 اورو، 50 درهم. ردوا البال، هو جبد لها 200 درهم. اوكي شوفوا معايا مزيان العملية كيفاش غيدير لها. هيا غترد ليه الصرف 150 درهم، غيعاود يعطيها 50 درهم، غيزيدها 50 درهم، غيقول لها اعطيني 200 درهم. اوكي غيعاود يرجع لها 200 درهم وغيعطيها 10 اورو، يعطيها 100 درهم اخرى ويقول لها اعطيني 500 درهم.